صديقي، السلام عليكم. بالله يا نوفل ثبت معايا ذي. قال لك حكومة تبحث على وزراء. شو هي؟ ما عادش عندك وزراء؟ باي ذاك اللي مازال عاد هو تو. ولا ذاك اللي مازال. ذاك حكومة تبحث على وزراء والمواصفات، يلزموا يكون معناتها يحكي bien français ويلزموا بيت في دار وخاصة يبات في داره ويلزموا مقطوع من شجرة، لا عنده لا بنت عمه ولا بنت خالته ولا اسمه والمستوى التعليمي، ما فما حتى مشكل، خلي اللي في القلب في القلب. هذاك اللي مازال. والناس كل تو جيت تعيط له تشد وزير برا يقول لك، برا تحب توزرني. تو فهمت اش معناتها تحب توزرني. اللي قبل واحد كان يتمنى يشد عمده مش وزير. تو ولات وبيناتها راهو عندهم الحق. تو الوزير تحت قدر. تو الوزيرة مسكينه ذيك على الفيتر essence واضحة. تو تعرفوا على ظروف انتم، بالك شي خوها عنده لواش ولا تعرفوا على ظروف. وقال شنو تصورت مع سبات، يتصور مع خليقتك انت، مال هي حره تصور مع سبات مع قبقاب مع هي حره في روح. وذاك مسكين على بات ليلة في الشيراتون، صباح يقرقر بات ليلة في الشيراتون فضحوه وخلي بات على روح. وزير الاخر على طب الطرد عاد عاملوا فيه ايش هو معناتها، لا يزي لا ينفع البلاد ولا ينفع روح وزاد يزي بلا شيء ولا شيء هب. ولا تصور معناتها الوزير هذا تاع خاطره بصراحة، تصور وزير واقف في فروج هك، ها ولا جي مخ شو جيت مخر ولا يقص عليه تهور شي ما هكذا. وزير تو ال fiche de paie بتاعه الشعب كامل يعرف اللي انت مرتك ما تعرفش قد تخلص. وزير ما تفضح مان يزيو بالله ولا تتحشم. زاد كان صاحبي قلت له بوك اش يعمل تو في الدنيا، قال لي اسكت شبيك؟ قال لي وزير بالله، قلت لي اسكت من بينات. معناتها نرجع في المكتب كمهنه الاب نكتبش وزير، نكتب شؤون منزلية ولا تحشم الحكاية. هاي ونجي داخل بواطه، انت يا بوك الوزير الفلاني، لا يا ودي بابا مش وزير. بوك مش وزير تفضل. ما عادش عندنا وزراء. يا خويا ماك زعيم انت، ماك زعيم. تعال علاش جبتيهم من رومانيا وحليب من سلوفينيا؟ جيبين هاكا في رومانيا قال لك على الف علوش يعطيك وزير بليش. جيب لنا تو كيما قال شكسبير وزير متكي لا يضحك لا يبكي.